السلام عليكم. هذه appartement بغيت نبيعها في الشباب. Premier étage. ها هي جات قريبه ل clinique الفردوس، كيبقى من هاد الجيه واسيمه. هذه الدخلة ديال العمارة، جات قريبه لاسيمه وقريبه هذه الدخلة ديال العمارة وقريبه لكارفور وبريكوما و école المدينة الا عرفتوها. مهم هي جات موقع مزيان، قريبه للبرنوصي، ال marché ديال البرنوصي، قريبه لكلشي. اغلبية ديال الجيران عايشين برا، بحال هاد l'appartement، ربعه ديال les appartements par étage. هاد الناس هادو برا، هادو ساكنين. هادي اللي en face معايا تا هما برا. هادي l'appartement. بسم الله. مهم هذا الصالون، فيها صالون، صالون كبير. هذه كانت chambre، انا حيت ليها الحيط، mais راه c'est facile باش ترجع. يعني هي كانت chambre normalement في الاول. هذه واحد la couloir، كدير البيوتا. هذه la cuisine فيها بالكون. هذا بالكون حاطه فيه la machine à laver، اي حاجة ما كتحتاجوهاش. هذه الدخلة ديال l'appartement كيف ما قلنا. هذه en face معاها appartement اخرى اللي هما اللي عايشين برا، يعني ربعه ديال les appartements par étage، كاينين 3 étages. هذه دخله، هذا الصالون. الصالون انا كلشي عاودته، معروفين الديور ديال الشباب ما كانوش مصلوحين، كانوا عندهم الشراجم كيتحلوا باليد، عاودت لهم الشراجم الومنيوم، القبس، الصباغه، كلشي عاودته، جليج. هذه كانت chambre، حيت ليها الحيط وساهل باش يرجع، اللي بغى يرجع chambre سهلة. هذا couloir، هذه تواليت جمع فيها انا داكشي اللي ما بغيتوش، حيت كاين تواليت اخرى. هذه كوزينه فيها بالكون، حاطه فيه la machine à laver وكنحط فيه داكشي تاهي اللي هذا كبيرة. هذا بيت النعاس، بيت النعاس كلشي معاودين ليه الشراجم، شتي حتى هو كبير. هذا بيت الدراري حتى هو عاودت ليه الشراجم الومنيوم. هذا الدوش، هذا الباب ديال الدوش، هذه ال toilette، lavabo. المهم الدار قلت لكم قريبه للمرجان، كارفور، الاسيمه، قريبه لكل شيء. الموقع ديالها ممتاز، قريبه لل marché ديال البرنوصي، ديال سيدي البرنوصي. المهم جات في الوسط، جات قريبه لاي حاجة، les écoles، الكارفور، بريكوما، كلشي قريبه ليه.